دابا غديني غتاخذ طاكسي. ايوا. وغنمشيو نوكل للسبيطار. علاش؟ وغنقول لهم هذا السيد هذا راه بغى فيا الخدمه، بغى يقتلني. انا والسلام عليكم وكدير. عليكم السلام ورحمة الله اخويا. كدير يعني خير؟ الحمد سليم. لله. مزيان. اللهم لك الحمد. وغادي؟ غادي اخويا، حرك وصافي، سيره وصافي. غادي على الله. غادي على الله وصافي، العقل ما بقاش عندي والو. والو، مشكل شويه. مسكين. ها؟ مسكين ديال بصح. ايوا قد ما والو قايله. ما والو، مش والو. تعشيتي ولا باقي؟ لا، باقي ما تعشيتش. مازال؟ باقي ما مازال على الله؟ تعشيتش. باقي على الله وباغي ناكل. شنو تشرك معنا الطعام شويه؟ نسرك معك الطعام، ماشي مشكل. ها؟ نسرك معك الطعام. ها شوية ديال الدجاج. بسم الله. دجاج محمر. راه نتوكلوا. درتو شوية ديال الخبز و نسركوا الطعام. بقى سخون. الله يخلف عليك، الله يكثر خير. ضرب ها. بسم الله. كلها بشويه، كلها بشويه، شوية ديال الدجاج محمر هنا، ماكله ديال الدار هذه، شوف ما تخافش منها كاع. زواول. فهمتيني؟ والله الا مخير كاع. ماكله ديال الدار طيبة على حق، الدجاج مشرمل. لا زوين. عجبك؟ عجبني. ضرب ضرب. انت ديما كدوز ما عمرك شفتك انت. لا تندوز. مرة مرة كدوز. لا تندوز من هنا. يا. تندير الرياضة في هذه المدرسة هذه، أنا معروف. كاع المدرسة تتعرف. كدير شوية ديال الرياضة. تندير الرياضة، مبلي بالرياضة. الدجاج راه مزيان دابا للصحة، ياك؟ ويلي. الصعب أنا هذه الماكلة نبقى ناكلها يوميا. عزيز عليا بحال هاد الماكلة، تنحماق على بحال هاد الماكلة. نعم؟ تنحماق على هاد الماكلة هادي. الدجاج محمر تعجبك؟ عزيز عليا الدجاج محمر، عزيز عليا كرعين، عزيز عليا. ايوا جابك الله، انت شاركتي معنا الطعام دابا. الدجاج، الفريت، فهمتيني، البيتزا. ماكلة الزنقة خايبة، ياك؟ بانيني اللي عطيتيه ليا ياك، ناكل. تطحن. أنا عزيز عليا الماكلة. كاين عطحن. أنا عزيز عليا الماكلة، مع تندير الرياضة خصني ناكل. ماكلة الزنقة خايبة. ماكلة الزنقة اش غنقول لك؟ بعض الناس ما تنصحنيش بها. بعض الناس يطيبوا الطياب زوين. كاين اللي كيطيب كاين مزيان، اللي كاين تيطيب نقي وزوين. على حساب. على حسب. وكاين بنادم ولكن من عاوتاني. احسن ماكلة الدار تكون طايبة بحال هكا على هي حقها. ماكلة ديال الدار ما كاين ما احسن منها، لأن الماكلة ديال الدار تطيبها انت بيديك، تتغسل الخضرة وتتعرف اشنو تدير، تاكلها وتحس براسك تتاكل ماكلة زوينة ونقية. نقية مغسولة. مغسول ديك الشيء على حقه وطريقه. اما بنادم تتمشي لعندو تتقول له دير لي كاسكروط اخويا، اش غادي نقول لك؟ راه بنادم راه ما تتعرفش ماشي بحال بحال. واش بنادم مغسول ماشي بحال بحال. انا كاين بنادم راه معفن. هاك زيد كتا هادي، زيد كتا هادي. نادين راه صايبي. دابا انا مالك أخويا؟ كنت غادي اليوم بغيت نشري الدجاج، فهمتي؟ مشيت للسوق، سمعتيني؟ مشيتي للسوق. مشيت للسوق بغيت نشري الدجاج، صيفطتني المرأة قالت لي جيب الدجاج. لقيتو غالي. لقيتيه غالي. الدجاج غالي أكثر، عارف حتى الغلا دابا ولا فهمت؟ الغلا بزاف أصاحبي. غلا واحد، كلشي كلشي تزاد، ياك. المواد الغذائية كلها زادت. هي هذيك، فهمتي؟ ما شريتش الدجاج كاع. فهمتك. بقيت غادي جيت la ferraille هنا، جيت عرفتي la ferraille. la ferraille، عرفت مورا la ferraille. كاين واحد الخلا تما. كاين واحد الخلا تما، بقيت غادي بحال كلشي طلع لي الزهر يا صاحبي. رضات الوالدين وقفت معايا، فهمت؟ الحمد لله. حتى تيبان لي واحد الفروج مليح يا صاحبي، فروج مليح طايح تما، فهمت؟ كمل. فروج فيه الدود، فيه رجليه فخادو الدود في راسو. ميت. ميت، فروج مليح، ميت، مليح. وتجمع عليه ديك الدود وديك الحشرات. يكون قديم وقال تما. ديك راه يكون مسموم هذاك، راه صافي راه كلو منه حتى الطوبات. هي هذيك القمت. جمع له كاع الحشرات وانا طالع عليه الدم، الزيت. فهمتي؟ ما طالع عليه الدم. هزيتو حاشاك، ديتو للدار، غسلتو، عطيتو للمرا غسلاتو، وهو اللي كليناه دابا انا وياك، هو اللي تعشينا به. تعشينا به. تعشيت به انا والمرا، فهمتي؟ هذاك الشيء اللي بقى رانا جبتو. دابا غديني غتاخذ طاكسي. ايوا. وغنمشيو نوكل للسبيطار. علاش؟ وغنقول لهم هذا السيد هذا راه بغى فيا الخدمة، بغى يقتلني. حتى انا كليتو، حتى انا كليتو. انا ما هذا كليتوش. السيد هذا لا، لا، مجرم. وعبد هذا السيد هذا واسمع لي. خطير. واسمع لي. هذا غنقول ما غنسول، تزاكلش غنسول. معاك لا وغنسولك، والو. وغنسولك. واخا يجيو ماشي. بيجي والو. راه يدوز المخزن اصاحبي. واخا يدوز. اسمع لي، انا كليتو، انا كليتو. باغي المخزن يوقف هنايا. وتا انا كليتو معاك. المخزن يخلعني ولا؟ تا انا كليتو معاك. ما المخزن يخلعني السندير، انا تنسرق، انا تنهضر على حقي. وتا انا ما كليتوش معاك. كليتي ولا ما تاكلوش، ما توكلنيش انا صاحبي الدجاجة ولا ما نعرف الروجه لقيتيها. الروجه صاحبي فيها الدود، الدود ما فيش الزيت. ولا ما فيش صراحة الزيت. لا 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 لا، دابا انا غنشدو طاكسي، دابا غنشدو طاكسي وغنمشيو للسبيطار وغنقول لهم هذا السيد هذا راه مجرم وراه شنو دار وشنو دار وشنو دار. انا ما دار لي والو. ودابا غتاخذوا نتوما، غتاخذوا لي حقي من هذا السيد هذا، ولا غندير لا والو. لا ما نطلقك شي، لا ما نطلقك شي، لا والو خويا ما نطلقك شي. هاد الفعايل هادي راه ماشي ديال الرجال. كون كنتي راجل ما ديرش هكا. عطيني نهضر معاك، واش تحس بشي حاجة كرشك؟ ها؟ كتحس بوالو دابا؟ تنحس بشي حاجة تضرني دابا خويا، ما نتواضرش معاك. باش كتحس؟ باش كرشي تضرني شوية. اجي نشدو طاكسي، اجي قلب طاكسي دابا دابا دابا. شوف السبيطار وغابه ما نجلس معاك. وشوف طاكسي، شوف طاكسي. واخويا نبقاو هنايا تيجيو تيدوز سي تيجي المخزن. يدوز المخزن ولا يدوز اللي بغا. وشوف طاكسي، قلت لي نمشيو للسبيطار. داز المخزن سي، داز المخزن. راك وكلتيني ولا غسلتو اصاحبي، غسلتو راه ما يدير حتى حاجة اصاحبي. وهذا ولا بلاتي، وهذاك الفروج ما نخليوه يضيع. دبر راسو الناس لاحوه. علاش هما ما بغيتوش نضيعو، ما بغيتش نضيعو. لاحوه حيت هذاك الدجاج راه مريض. انا ما بغيتش نخليه يضيع، مريض لاحوه مسموم، الا كلاه بنادم غيموت. والصحة ديال الانسان اغنى حاجة في هذه الدنيا، هو الانسان هو الصحة ديالو. يكون عندك الفلوس وما عندك الصحة ما عندك حياة في الدنيا، ولكن الصحة راه هي راس مال الانسان. شوف اسمع لي، شوف شو لي تتبان لك واحد الكرتونه، تتبان لي كرتونة وسط منها تبان لك شي حاجة وسط، تيبان لي تليفون هذاك. التليفون غناخذو لك دابا، وعاد نضحك معاك. ما تاخذوش، ما تاخذش التليفون. ويلي علاش عاد نضحك معاك؟